هلو بنات، صباح الخير، صباح العافية، صباح الورد، جمعة مباركة عليكم وعلينا. اليوم جمعة وقعدنا متأخرين، تعرفون يعني واحد بالجمعة شوية الله يجر نفس من المدارس، والحمد لله قعدت قبل، سبحت اللونة، مشطت لها، ريقتهم، خلصت. هسه بعد عندي شوية تنظيفات، واليوم راح اسوي سمك، راح اشويه فوق على المنقلة وراح اشوفكم، وراح اسوي وياه تمن احمر. خلوكم وياي. شوفوا اني من اغسل الباب، يعني الشارع كليته كليته اغسله. الشمس ما شاء الله اليوم تجنن، اليوم الشمس روعة، الله يديمها علينا يا رب. هاي صعدنا بالسطح. هاي هنا فرشناها على الشمس الحلوة. هسه رح نحضر المنقلة حتى نشوي السمك ونشوي دجاج ونسوي التمن. شو رايكم هاي القعدة؟ وهنا مثل ما قلت لكم، طبعا بيتنا بيه سطحين، ذاك السطح اللي فرشت بيه وهذا السطح الثاني. راح نشوي هنا. شوفوا على مود الدخان والهاي الوسخ ما يصير هناك ويا القعدة. هاي منتظرين رحمة الله تستوي، بعدها لحد الآن من ورا الفحم لقينا رطب وبالقوش تعب وحظ الدنيا ليل. يلا حنتغدى، تصوروا وينك غدا بالليل. بعد عناء طويل استويت، بس ترى مو محروقة هاي، بس هي ما أعرف لين دنيا ليل ظلمة. بعد عناء طويل دنيا ليل، شوفوا الله وكيلكم هاي دنيا ليل. حنتعشى حنتغدى سمك ودجاج، شايفين سوية وتمن أحمر، وهاي جوا طماطة وبصل. سهمنا وسهمكم العافية، انتظروني من أصب.